ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على أشهر الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبوه عبد الله وكان قد استاذ بأقواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله الى الراجع تسعه اشهر قمريه، وان للزمان ان ينجلي عنه صدى، حضرت امه ليله مولده آسية مريم في نسوة من الحظيره القدسيه، واخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا لندائی منافانا ابھی بھی کیا فہرست ہلکے کل